سيليا يا سيليا. قمر، كيف بتقصي شعراتك؟ شو حابة؟ يلا قولي لي قد إيه بدك تقصي؟ دليني لشوف. طلعي ايديك من تحت المريول ودليني قد ايه بدك تقصي؟ بنشيلها؟ يعني بدك تقصيهم لهون قصار؟ بصيروا قصار. بدك هني هالقد انت؟ لهون؟ ايه؟ طب سمعيني صوتي. Let's roll.